أعزائي المشاهدين، وأول فقرة على الهواء معنا النهارده مع دكتورة امال فتحي، استشاري الامراض الروماتيزمية وعلاج السمنة. اهلا بك يا دكتورة. اهلا بك يا دكتورة امال، واحنا النهارده هنتكلم بشكل خاص عن مرض الروماتويد. في البداية تشرحي لي سريعا كده ما هو الروماتويد؟ الروماتويد ده بيحصل خلل في جهاز المناعة، بيبتدي الجسم يتعامل مع نفسه ان هو شخص اخر غير نفس الشخص. يعني لو الانسان ده مثلا محمد، بيبتدي يتعامل معاه ان هو شخص ثاني اسمه محمود مثلا، بيبتدي يعشق المفاصل الصغيرة. الروماتويد ده فيه اكثر من انواع، يعني في انواع سلبية وفي انواع ايجابية. بس الروماتويد من مشكلة المعظم او الروماتويد الكلاسيك اللي الناس كلها متعرفة عليه، اللي هو بيأثر على بيعمل تشوهات في مفاصل اليد، اللي هو عظام في الغالب عظام الاصابع، مش كده؟ هو الروماتويد العادي اللي احنا بنسميه الروماتويد الكلاسيك ده بياخد الاصابع الصغيره او المفاصل بتبقى سيمتريكال، يعني الناحيتين زي بعض، بيحصل فيها تشوهات لو العيان ما خدش ما بقاش تحت كنترول ولا مشي تحت علاج صح. طب حضرتك قلتي لي الروماتويد السلبي والايجابي، ما هو السلبي وما هو الايجابي؟ في انواع مثلا حضرتك بتيجي شكل الروماتويد متشخصه كلينيكال كلها روماتويد، لكن لما تيجي تعملي لها تحاليل الروماتويد المعمليه ما بيبقاش عندها التحليل ده موجود، بيبقى سلبي. وبيحصل العكس، يعني ماشي. وبعدين في ناس نسبه كبيره جدا 15% بس عندهم حاجه اسمها فولس نيجاتيف او فولس بوزيتيف، يعني ممكن يكون ايجابي او ممكن يكون سلبي. يعني معنى كده ان ممكن يكون المريض مصاب بروماتويد ونتيجه التحليل ما تثبتش ان هو مصاب. العامل مش بنتيجه التحليل، نتيجه التحليل بالكلينيكال اكتر. وبعدين ما بيعتمدش على حاجه، بس الروماتويد فاكتور ده كان حاجه متداوله لنا كلنا، ان انا اعمل روماتويد ما لقيتوش خلاص يبقى انا مش روماتويد. لا مش شرط، في تحليلات ثانيه احدث، بس هي طبعا بتبقى مكلفه شويه. بس عامه احنا بنشخص الروماتويد ككلينيكال اكتر من معملي. التشخيص بقى ايه هي الاعراض اللي ممكن حد ممكن ان هو يتنبه ان ممكن يكون عنده مرض الروماتويد؟ هي مشكله طبعا الروماتويد هو المرض اكثر في السيدات، يعني عامه امراض المناعه بتبقى اكثر في السيدات، يعني كل 4 سيدات قدامهم تقريبا رجل واحد. يعني بيبتدي دايما تقول لك انا في بصحى من النوم كتافي مش قادره اشيلها، كتافي تعباني متيبسه، بيقول لك انا كتافي متيبسه بالظبط. ومجرد ما بعد شويه او بتمر ساعه او ساعتين بيبتدي تفك. بعد كده بيجي دايما التهاب واطراف وجع في المفاصل معانا متلاحقه، وبتبقى متشابهه في المفاصل الصغيره. بتقول لك انا صابعي بيتورم مش قادره اتنفس. الفصل الصغيره اللي هي الصابع فقط ولا ممكن كل مفصل؟ هي الروماتويد ممكن يصيب من اول الراس لغايه الرجل تحت، يعني بياخد بس دي الحاجه الكومن قوي اللي فيه، ان انا صوابعي مفاصلي مش قادره اتنيها ولا قادره احركها. اللي بتبقى الحاجه المميزه ليه قوي ان تيبس الكتف، وبيقعد مثلا بيقول لك انا بعد ساعه كده او ساعتين بصحى من النوم بيبتدي جسمي يفك شويه. يعني ده عرض مهم جدا يا دكتوره. عرض بعض الاحيان الواحد يقوم ويقول ايه ده انا ظاهر نمت غلط، فممكن يكون لا رقبتي تعب رقبتي او الشد العضلي غير تيبس الكتف نفسه. ما هو بيقولوا ممكن يكون مسمع، فيعني الشد العضلي المفروض ان الناس تخلي بالها من الاعراض دي. اصل انا لو انا هسمع بيبقى دايما بيبقى في عندي خشونه، في تنميل في ايديا، تبقى معاها اعراض ثانيه. او انا دايما مثلا لو في شد عضلي، وخاصه في الوقت اللي احنا فيه ده نتيجه تغير الجو، او ناس بتقعد في تكييفات وتطلع في جو حر او التعرض للنار، تلاقي العضله قفشت زي الشد العضلي. دايما اقول لهم اللي بيجي للعيبه في رجليهم، بس دايما بيجي في يقول لك ده انا باخد نفسي حاسس زي سكينه ورا، مش قادره اتنفس، النفس الم، بيبقى الم جامد يعني. بس ده مع المسكنات وبسط العضلات ان هي ما تعرضش لتيارات هواء بيبتدي يفك عادي. لكن مرض الروماتويد كروماتويد ده خلل في جهاز المناعه، ده السبب الرئيسي. ده السبب الرئيسي ليه. ودايما بيحصل دايما يقول لك حضرتك مع السيدات، ودايما تكون ليها سابقه معينه، اتعرضت لضغط نفسي جامد، حاله وفاه، حاله انفصال، مشاكل عائليه. وخاصه السيدات اللي بتبقى حساسه شويه، لان الروماتويد كروماتويد ملوش يعني سبب واحد نقول. احنا بنقول بيحصل خلل المناعه لعوامل كتير متعدده، اهمها الخلل النفسي، اهمها قصدي الصدمات النفسيه. بعد كده ممكن التلوث اللي احنا عايشين فيه، ممكن يهمون في بعض الجينات، لان في بعض العائلات ممكن يكون وراثي. بيبقى اصلا احنا كل واحد لينا ليه خريطه جينيه معينه. في ناس عندها الجين ده موجود بس ممكن ما يظهرش، لكن نتيجه التوتر والتلوث يظهر عندها. يعني مش كل اللي حامل الجين هيطلع عليه روماتويد، لكن في واحده مثلا حساسه او بتاخد الامور على اعصابها شويه، مجرد ما يحصل لها قلق وتوتر بينشط الجين ده. فهي دي المشكله معاها. دكتوره امال، احنا عندنا تقرير خارجي هنخرج ونرجع نكمل كلامنا مع حضرتك. مشاهدينا بنخرج في ندوه تحت عنوان امام الظهر والفقرات. الندوه عقدت بالمجلس الاعلى للثقافه، نشوفها ونرجع نكمل فقرتنا.
أقام المجلس الأعلى للثقافة ندوة تحت عنوان آلام الظهر والفقرات. شارك في الندوة عدد من الأطباء الأخصائيين من مختلف التخصصات لبحث أسباب الآلام والجديد في مجال علاجها. في اي حاله مرضيه من الحالات بتاعتنا بنحب نفرق الالم ده جاي منين، العيان ده هيخف قد ايه. مش هنعمل له عمليه ونقول له خلاص نخف العمليه بس انت ما خفتش معلش، هنقول له لا عندك العضلات ضعيفه مثلا عايز تقويها بعد العمليه، عندك المفصل الحوض تعبان يبقى عايز تحركه جامد بعد العمليه. فعشان كده احنا لازم نكون دارسين كويس قوي التغذيه بتاعت العمود الفقري من الاعصاب شكلها ايه. النزاق الغضروفي القطني بيجي بحاجتين، الام اسفل الظهر وحاجه اسمها عرق النسا. عرق النسا ده ما هوش مصطلح يعني معناه انه غضروف بس، لا بيجي كمان لالتهابات مفصل الحوض، وبيجي كتير قوي للسيدات. ليه اتسمى كده الاول؟ لان كان في ديبيت كبير قوي قعدت اسمع عليه حاجات كتير، وهي اسمها سciatica بالانجليزي لكن بالعربي اسمها عرق النسا. انا يعني تفسيري الخاص ان احنا كتير قوي السيدات لما بيجوا اوقات الولاده الحوض بيتفتح عشان البيبي ينزل طبعا او حتى يستقبل البيبي في الحوض، فبتلاقي فيه التهابات في مفصل الحوض. مفصل الحوض دايما بيدي الام مشابهه قوي لبتاعه الغضروف، فكتير قوي من الجراحين والعيانين بيتلخبطوا بين ده وده. ساعات يبقى غضروف صغير قوي لكن عرق النسا فظيع اللي هو السciatica اللي هو الالتهاب اللي في المفصل، فتيجي تعمل عمليه العين يفضل زي ما هو. طب انت عملت العمليه ليه؟ لان التشخيص مش دقيق. ايه العلاج التحفظي اللي احنا بنديه بهيئه حاجات كتير قوي، منها ادويه، منها لبس العيان حزام، ممكن شويه تمارين رياضيه، ممكن حقن المفاصل لما تكون فيه التهابات معينه. يعاني معظم المصريين من آلام الظهر والفقرات، وقد يكون ذلك بسبب السلوكيات الخاطئة، وتتعدد الأسباب، ولكن الأساس في الشفاء هو التشخيص السليم من أجل عدم العودة للمرض مرة أخرى. سمر شيشع لطعم البيوت. شكرا لسمر على التقرير، وبنكمل لقائنا مع دكتورة امال فتحي. دكتورة امال، هل في علاقة بين مرض الروماتويد والام الظهر؟ هو مرض الروماتويد اللي احنا بنتكلم عليه كروماتويد كلاسيك اكثر بياخد المفاصل الصغيره، لكن عامه بيبقى كل الجسم مفاصل الجسم تعبانه. طالما مفاصل الجسم تعبانه بيحصل ايه؟ وخاصه عندنا على المصريين ما بتحركش كويس فالوزن بيزيد، فهتيجي تحصل معايا الام في المفاصل نتيجه في الظهر بالذات نتيجه زياده الوزن. بيحصل دايما مع مرضى الروماتويد ان هم بياخدوا نسبه من الكورتيزون. لو هم طبعا مع اشراف طبي، لان تخصص الروماتيزم تخصص كورتيزون بالذات، بيعرف تدخليه امتى وتسحبيه امتى. العيان مجرد ما خد الكورتيزون بيرتاح كويس قوي، بيبتدي يبعد عن الطبيب بتاعه او الطبيب المعالج، بيبتدي ياخد خاصه ان احنا دايما في مصر بالذات بتصرف الادويه يعني ممكن بروشته قديمه شفوي او من اي حد يعني، فبيبتدي يمشي على العلاج ده لوحده، فبدل ما يعاني من امراض الروماتويد نفسها بيبتدي يعاني من مضاعفات الدواء كنفسه. لو استمر على كورتيزون لوحده، لان الكورتيزون طبعا بيعالج امراض كتير جدا، وبيقول له احنا بنقول زي علاج سحري كده بيخفف الالام بشكل كويس. فالعيان مجرد ما بيرتاح بيكسر من نفس الجرعه لوحده. كثره علاج الكورتيزون معاه ده ممكن يعمل هشاشه في العظام. الهشاشه في العظام مع الوزن الزياده وعدم الحركه يدخل في مشاكل اللوبك بين او الالام المزمنه، وده بيبقى احدث الاسباب المنتشر كمان مع مرضى الروماتويد. يعني النصيحه اللي احنا ممكن نقولها للناس انه يواصلوا تواصلهم مع الطبيب المعالج، لانه الجرعه مش لمدى الحياه او الروماتيزم والروماتيزم ده الالام العظميه العضليه نتيجه تغيير الجو ونتيجه نزله برد، لكن الروماتويد ده خلل في جهاز المناعه نفسه، الجسم شفر نفسه على شخص واحد تاني، بالتالي الجرعه بتتغير مع التحاليل اللي هي المفروض ان هي الادويه نفسها ليها اثار جانبيه، فلازم يبقى لها اثار جانبيه. في ادويه ليها اثار جانبيه على ايه؟ وفي اثار جانبيه على الكلى، وفي اثار جانبيه على الكبد، فلازم يبقى تحت استمرار عليه، لان هو ما يسيطرش على المرض نفسه هيبتدي المرض ينشط والاجسام المناعيه تنشط، هيبتدي
مشكلته في تشوهات المفاصل. يعني احنا بنقول دايما لو العيان وقف بتاع الروماتويد على ان هو منع تشوهات المفاصل ده يعتبر يعني خف بالنسبه، يعني هو بيتحسن بنسبه 80%. لكن لو هو فعلا نجح ان هو العلاج منع التشوهات ده كده يعتبر خف 100%. بالضروره ان يحصل تشوهات العظام في مرض الروماتويد ولا يعني حضرتك ده بيحصل الجسم بيكون امراض المناعه، تبتدي امراض المناعه تحصل التهابات في المفاصل، بتبتدي تكون زي ورم، تبتدي تاكل في المفاصل، يبتدي المفصل يتعود خلاص بقى ما بقاش ليه ياكل الاربطه والانسجه اللي حواليه، فبقى المفصل مشوه ما بقاش شغال يعني. وبالتالي ما يقدرش حتى يؤدي ابسط الاعمال اللي هو خلاص هو كده هو انسان غير مؤهل لان ما بقاش معتمد على نفسه، فقد الاهليه. يعني عايز اقول لك ان في ناس ما بتعرفش تاكل، ما بتعرفش تزرع هدومها. هل تدخل جراحي لهذه التشوهات ولا مجرد ان هو ممكن بالعلاج الطبيعي؟ لا هو طبعا اهم حاجه ان احنا نمنعها، لكن هي التدخل طبعا بيبقى بنسبه ما بتجيبش نسبه النجاح الطبيعي، لان انت عارفه الايد دي يعني كل حاجه الحاجات اللي هي الناعمه ما نعرفش نستغنى عنها. يعني حتى لو انت هتدخل جراحي حاضر بعض التشوهات بس هيبقى يعني شكل الايد والحركه نفسها الانسيابيه مش طبيعيه بقى، مش طبيعيه طبعا يعني وليها نسبه معينه. انا لو استنيت لما المفصل يتكسر خلاص مش عارفه ازاي. بما انه مرض خلل مناعي يعني نقدر نقول الوقايه منه ازاي؟ حضرتك قلتي ان هو نتيجه التلوث، نتيجه الحاله النفسيه ممكن او التوتر الشديد. هل بس ان انا اقاوم هذا المرض او احافظ على نفسي او اقي نفسي منه ان انا احاول ان انا ما اتعرضش لضغوط نفسيه؟ وده موضوع ما اتعرضش لضغوط نفسيه طبعا على قد الامكان نبعد عن التلوث واكل اكل صحي اللي خاصه غني بالخضار والفاكهه ومضادات الاكسده. الاهم من كده ان الناس تصحى بالنهار وتنام بالليل. لو اتعددت الساعة البيولوجية تقريبا حوالي 156 مرض هيختفوا، ومنهم أمراض نفسية كتير جدا، ومنهم يعني أنا بقول دايما لو الناس هتصحى بدري وتنام بدري يعني تقريبا معظم عيادات الأطباء هتقل الوجبة. يعني يا دكتورة امال دي ممكن تبقى روشتة مهمة جدا نختم بيها اللقاء بتاعنا، وهي إنه الساعة البيولوجية إن الطبيعي اللي ربنا خلقه إن إحنا ننام بالليل ونصحى بالنهار وننام بدري. ربنا ده ممكن يقينا من حضرتك قلتي لي حاجه 60 مره. هي حاجه 60 مره. حضرتك احنا ربنا خلق الدنيا يعني كل حاجه في الدنيا بالنسبه له كن فيكون. فلو عايز يخلق الدنيا العكس كان عكسها، اصحوا بالليل وناموا بالنهار. هو عاملها لحكمه معينه. الناس اللي بتنام بالليل وبتصحى بالنهار بتنام بالنهار قصدي بتصحى بالنهار وتنام بالليل دي بتحافظ على الساعه البيولوجيه بتاعتها، ما بيجيلهاش امراض المناعه اللي احنا عندنا. بيحصل لها لان هرمون السيروتونين بيطلع بالليل، فده ما بيجيلهاش الاكتئاب والتوتر اللي احنا فيه. هرمون الميلاتونين برضه بيطلع من اول الساعه 11 لغايه الفجر، ده من الحاجات اللي بتمنع الشيخوخه والزهايمر يعني كل امراض المناعه ممكن ان احنا نقي نفسنا ونحافظ على مناعتنا من خلال ان احنا بدايه نحافظ على الساعه البيولوجيه وننام في التوقيتات 75% من المشاكل اللي احنا فيها البشره والشعر والذاكره وكل حاجه. دكتوره امال فتحي استشاري الامراض الروماتيزم وعلاج السمنه، انا بشكر حضرتك جدا على اللقاء ده. شكرا ليكي. ومشاهدينا بنخرج دلوقتي في تقرير خارجي مع دكتوره منال سليم من فقره اليوجا، والنهارده هتعمل لنا مجموعه من التدريبات للفقرات القطنيه نشوفها ونرجع نستقبل دكتور احمد امال.